هذه هي الوصفة لوليداتي اللي دارهم الركبة، ما يقدوش يا وليداتي يصليو بركابيهم، ما يقدوش يطلعوا في الدروج بركابيهم. ها الوصفة ديالهم اللي غتهنيهم من الام الركابي. غيتعود ولدي كيما نهار زدتي، حتى ولدي حتى غادي تصح وتعود بخير وعلى خير. السلام عليكم وليداتي وبنياتي، الوليدات والبنيات اللي عندهم الام الركابي، ما تقدوش يا وليداتي كتصليو بالركابي ديولكم، محنينكم في الليل يعطيوكم صداع ما كتنعسوش بيهم. الام الركابي واعر، لهليل يجيبوا لشي انسان، راه المجرب الام الركابي هو اللي غيعرف الالام كيدير. الله يحفظكم وليداتي، ما تقدوا تطلعوا بيهم الدروج، ما تقدوا تمشوا بيهم، ما تقدوا تتكاو وتقعدوا، دوك الركابي محنينكم. الوقفة وليداتي ما تقدوش توقفوها بيهم. ها الوصفة بنياتي اللي غادي ان شاء الله 14 يوم، 2 اسبوعات غادي نتهناو من الام الركابي، ما يبقاش عندكم وليداتي الالام نهائيا. كاع الوليدات اللي عندهم الالام الركابي اعطيهم هذا الفيديو ولوحوه لبعضياتكم في سبيل الله وليداتي، نتوما تديو لاجر وتانا نديه معاكم. الله يرضي على وليداتي. غتجيبوا الشعير البلدي، ها هو الشعير البلدي هو هذا، غتجيبوه واخا غتكون غير زلافه قد هادي تكفيكم. نجيبو نخلطوها بشوية منها، نجيبوها انا وليداتي طحنتو هنا، ها هو مطحون. ها البصله غتشدوها بحال هكا وليداتي، حكوها بحال هكا، هي تبارك الله فيها شله ماء، فيها الموجود الماء. انا غندير معاكم عبي داكشي اللي غادي ان شاء الله غندير بحساب داكشي اللي غنوريكم عا شوية، وانتوما غديروا شوية بزاف باش يقدكم في الركابي ديالكم. دار راك ركبه وحده غديري القدر، دارينك بجوج غديري القدر، والحمد لله بنتي غديري عا شوية من هاد الشعير، ديري منو انت. انا غنخلط قدامكم الماء تاع البصله بحال هكا وليداتي، ديروا بحال هكا، غنخلط شوية القليل منه، ها منو وليداتي تخلطوا بحال هكا ديروا. غديروا وليداتي ساعتين بالحساب غتحيدوه، ما تخليوش وليداتي اكثر من ساعتين. الا خليتوه اكثر من ساعتين راه هي حين كتسل داك الصهد وكتحيد دوك بحال اللي تكون ركبه فاوته مع بعضياتها وكتبغي تلاقيها كتنقض لكم الحبوب. ساعتين ما تفوتوهاش. غديروا واحد الفوطه وتسخنوا الماء وتكبوه على ديك الفوطه وهاو تمسحوا بها بحال هكا وليداتي دير، شفتوه بحال هكا. الام الركبة ما يبقاش يوم يوم لا، بحال هكا بحال هكا. ها السلوفان هو هذا، غادي نشدو السلوفان هوك، هانتوما وليداتي بحال هكا تشدو السلوفان. انا سير نوريكم وانتوما اللي عارفين اش غديروا. هانتوما بحال هكا وليداتي، بحال هكا. بسم الله توكلنا عليك يا ربي، تلي تشافي وتلي تداوي، وديروا النية بحال هكا وليداتي، بحال هكا ديروا بحال هكا. هاو طلق السروال ولدي ولا بنتي ولا كيما بغيت تكون، وليد بنيه راجل كبير المراة الكبيرة. ها الوصفة ديالكم تلحق ساعتين. ناخذوا ديك الفايطه اللي سخنا الماء نكبوه عليها ونعصروها مزيان، نعصروها تبقى ناشفة وسخونه، ونشدو ونمسحو بها هادشي مزيان، نمسحو نهدربوها لساعتين لحقت درك. الساعة اللي لحقت ساعتين نديرو ديك الفوطه ونمسحو هادشي وليداتي بحال هكا، نمسحوه بحال هكا بحال هكا، نمسحوه بالفوطه باش ما طيش لكم اللحم ديالكم. هاد النشاشه وليداتي اللي هنا، هاد الكعبات اللي عندكم هنا كيكونوا فاقمين وكيكونوا يضروكم، ما يخليكمش تصليو، ما يخليكمش تمشيو. بي هاد الشعير والبصله كيعقبوا ليكم داكشي، يعقب كيما الاول، وغادي نتصحوا وتعودوا بخير وعلى خير. وإلا صحيتوا رحموا ليا غير الوالدين ديالي، اعطيوها كاع لوليداتي وبنياتي اللي دارينهم ركابي. راه هذه هي الوصفة.